اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك صحة في الإيمان، وإيمانا في حسن خلق، ونجاحا يتبعه فلاح، ورحمة منك وعافية، ومغفرة منك ورضوانا. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى غرف الجنة، جنة الخلد. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك بالغيب والشهادة، وكلمة الحق بالغضب والرضا، والقصد بالغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، ونسألك لذة النظر إلى وجهك، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتزكي بها نفوسنا، وتصلح بها أعمالنا، وتجمع بها شملنا، وتلم بها شعثنا، وترد بها ألفتنا، وترفع بها شاهدنا، وتحفظ بها غائبنا، وتعصمنا بها من مضلات الفتن، وننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. نعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلنا. أنت الحي الذي لا يموت، والإنس والجن يموتون. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. نسألك حبك وحب من يحبك، وحب العمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا، وأهلنا وأولادنا وأموالنا، ومن أنواع البارد يا رب العالمين. اللهم نزه قلوبنا، اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بك. اللهم نزه قلوبنا، اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بك. واجعلنا من قومك، اللهم اجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. اللهم اجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. لا اله الا انت، لا اله الا انت سبحانك، انا كنا من الظالمين. وإن لم تغفر لك وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك ربنا